ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل مع بعض الكشري، هنعمله بطريقه جميله جدا وسهله، وازاي تعمليه من غير ما يعجن منك ويبقى مفلفل و... ولونه اصفر وزي الكهرمان. وكمان قدمنا معاه كذا حاجه اللي هي تتقدم معاه وتتاكل معاه. وعملنا معاه البيض المدحرج والبتنجان والطماطم ام دقه، وطلعت معانا الاكله بالشكل ده وجميله جدا. أكلة طبعا بصراحة يعني لا تقاوم، وبتتعمل في 5 دقايق بس طلعت معانا بالشكل الجميل ده. قبل ما انسى لايك وشير وسبسكرايب وتفعيل زر الجرس علشان يوصلك مني كل جديد. بس الكلام ده لو عجبك الفيديو، اما لو ما عجبكيش ما تعمليش لايك. يلا بينا نشوف الأكلة بتاعتنا هنعمل فيها ايه. معايا حلة على النار فيها زيت، فيها معلقتين من السمنة البلدي، معايا هنا كوباية رز مغسول ومنقوع كويس جدا ومتصفي، ونزلت معايا كمان بكوبايه من العدس الاصفر مغسول بس مش منقوع. انزل عليهم كده وبعدين اشوحهم في الزيت لحد ما يتشمعوا وياخدوا اللون اللي معايا. التشويحه الرز ديت مع العدس بتدي لمعه للكشري او للرز عامه يعني، وما بتخليهوش يعجن منك. معايا معلقه من الملح، معلقه من الفلفل الاسود، نص معلقه صغيره من الشطه دي لو حابه اختياري، لو مش عايزاها ما تحطيهاش. قلبي كويس جدا كده وشوحيه مع الزيت لحد ما ياخد اللون بتاعي. انزل عليه بقى بكوبايه من الميه. هنا بقى ما كترش الميه علشان الرز بتاعي منقوع. الميه ما تغطيش الرز بتاعي علشان يطلع مفلفل معاكي. اسيبه بقى كده وغطي عليه. شايفين الميه مش مغطيه الرز، ما تحطيش ميه كتير علشان ما يعجنش منك. اغطيه بعد شويه. الرز او العدس الكشري عفوا شرب الميه كلها اهو بالشكل ده. اهدي بقى النار عليه لحد الاخر واغطيه لحد ما يطيب. بعد الكشري بتاعي ما طاب معايا حركه كده، شويه زيت سخنين اسخنهم كويس جدا وانزل بيهم على الكشري بتاعي. الطريقه دي هتخلي الكشري يفلفل ويتشمع ويبقى بيلمع معاكي كده وما يعجنش وما يبقاش لازق في بعضه. عملت الحركة دي، قفلت كده الحلة، غطيت عليها، سبتها 3 ثواني على النار وبعدين طفيت النار. بعد كده انا كنت سلقة البيض بتاعي، عملته بالنص زي ما انتم شايفين كده. حطيت الطاسة فيها معلقة زيت معلقة سمنة، وانزل بقى بالبيض يتحمر معايا، رشة فلفل اسود عليه لحد ما اخد اللون الذهبي بتاعي ده. اطلعه. وكنت سلقة بطاطس اقطعها شرايح سميكة زي ما انتم شايفين بالشكل ده، احمرها. شايفين الاكله دي يا جماعه تحفه جدا والله. حمريها بقى لحد ما تاخد معاكي اللون الذهبي بالشكل ده وتكون مقرمشه معاكي. نزليها بقى طلعيها. نزلت معايا بالبتنجان، حمر بتنجان وفلفل، واعمل له دقه بقى بالخل والثوم والليمون والفلفل، بتبقى تحفه. طلعت بقى معايا الاكله بالشكل اللي احنا شايفينه ده. قدمناها وفي كمان مخللات وطماطم بالثوم، تقدري تقدميها تعمليها لاولادك، جميله جدا وطعمها جميل جدا، وبالهنا والشفا لو جربتيه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.